السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم سنشرح طريقة تايب رايتر، أو كما يعرف بتأثير آلة الكتابة داخل برنامج أدوبي بريمير برو. وهذه الطريقة يا إخواني هي طريقة احترافية يمكنك من خلالها أن تجعل الكتابة تظهر رفقة صوت. ولنبدأ سنذهب إلى هنا Import Media، نختار New Item Black Video، نضغط OK. نقوم بسحبه إلى التايم لاين، ثم نختار Effects ونختار Tint لنغير Background أو خلفية الفيديو. سنذهب إلى Effects Control ونغير إلى اللون أبيض، نضغط OK. نذهب إلى Graphics، نختار Basic Title، هنا نقوم بسحبه إلى التايم لاين، نختار T، ثم نغير إلى اللون الأسود، نقوم بسحبه فوق الفيديو، نكتب Explaining Typewriter with sound effects مثلا. نذهب إلى Selection Tool، ثم نغير حجم الكتابة ونختار شكل معين، مثلا هذا الشكل، ثم نقوم بتكبير الكتابة. ثم نذهب إلى Effect من جديد، نختار Linear Wipe، هنا في Transition نقوم بسحب وضعه فوق الكتابة، ثم نذهب إلى Effect Control، نغير درجة Wipe Angle من 90 إلى 270، ثم نقوم بسحب إلى بداية الفيديو، نقوم بتفعيل Transition Completion، ثم نعيد القيمة إلى 100، ثم نذهب إلى آخر الفيديو ونجعل القيمة 0. والآن سنضيف خط إلى الكتابة، سنذهب إلى Project Type، هنا نضيف Black Video آخر، ثم نذهب إلى Uniform Scale، نقوم بتغيير Scale Wide إلى 0.5 و Scale Height إلى 10، ونحصل على خط. نقوم بأخذه إلى بداية الفيديو، ثم نقوم بأخذه إلى نهاية الفيديو. سنقوم بتعديله ليتماشى مع الكتابة. وبعد أن قمنا بالحصول على خط، سنقوم بفعل Opacity، نعيد القيمة إلى 0، نذهب 4 فريمات إلى الأمام، ثم نعيد القيمة إلى 100، ثم نذهب 4 فريمات أخرى إلى الأمام، ثم نعيد القيمة إلى 0، نقوم بنسخ الفريمات، ثم نقوم بلصق، ثم لصق مرة أخرى، ونقوم بهذه العملية إلى نهاية الفيديو. وفي الأخير تحصل على كتابة رفقة خط متحرك. والآن سنقوم بإضافة صوت الكيبورد. سنذهب إلى هنا، نضغط دبل كليك، نختار هذا الفيديو مثلا، نضغط اوبن،
نقوم بسحبه إلى Source هنا في الأعلى. ونأتي إلى هنا، ثم نقوم بسحب الصوت فقط ونضعه في أسفل الفيديو. وبعد التعديل نحصل على صوت الكيبورد رفقة الكتابة. وفي الأخير لا تنسوا الاشتراك والإعجاب بالقناة، وأراكم في درس آخر إن شاء الله.